الرحمن الرحيم. تبقى العشائر والقبائل العراقية هي أساس الكرم والعزوبية والشيمة والشهامة، ولكل عشيرة وقبيلة أساسيات من ضمنها السنن والأعراف العشائرية. ولتسليط الضوء على هذا الموضوع سيكون لقانا مع الشيخ ضياء المضحي أبو علي أحد شيوخ بني زيد. حياك الله شيخنا. أهلا وسهلا، ألف هلا بك. أولا نرحب بالقناة شبكة الأنظار الإخبارية الأولى وبالزميل حياك علي السعيدي، وألف هلا بكم. والنعم لك شيخنا. بالنسبة لموضوعنا لهذا اليوم حول القوانين والأعراف العشائرية، ممكن توضح لنا السنن والأعراف العشائرية بين الماضي والحاضر؟ العشائر العراقية موجودة والسنن العشائرية موجودة، بس اكو من دخل على السنن العشائرية وغير. نعم. احنا عندنا مثلا بالعشائر موجودة نعم الدية، نعم، الأعضاب، النثر دم. اكو مثلا بعض مو الأغلبية، البعض نعم، يعني يطلب خارج السنن العشائرية، يطلب مبلغ. انت شوف هسه المشاكل العشائرية، اكو مشاكل ما تنحل. نعم. السبب تلقى يطلب مبلغ، اكو يتدخلون بالموضوع. نعم. ناس تتدخل، هي مو واجبها. نعم، مو واجبها كشيوخ عشائر يجي يتدخل بالموضوع. نعم. يشعب بعدين شيخ العشيرة بصعوبة يلا يجمع هذا صحيح ويلم هذا الموضوع. نعم. السنن العشائرية عندنا بالعشائر شوية اكو امور تصير، وهي نعم. ظاهرة الرمي. نعم. هذا الرمي العشوائي، يعني حوادث كلش كثيرة عندنا بالعشائر. نعم. بس هي هاي، هل هم شيوخ العشائر يعني قابلين بها؟ رافضينها. بس هي هاي القضية منين تجي؟ نعم. تجي من ضعف الدولة. نعم. انت هسه بالعشائر يعني من تشوف يعني هذا العتاد منين يجي؟ يعني هل شيخ العشيرة عنده مصنع ويصنع عتاد هو بالعشيرة؟ طبعا لا. منين مصدره يجي؟ نعم. هل يستوردونه من الدول؟ لا، هذا يجي عن طريق تدري العشائر هم عندهم ولدهم شو اسمه، هذا ينجي عن غير شرعية، عن طريق. العفو قاطعك شيخنا. بالنسبة يعني السنة العشائرية السابقة والحالية، اكو تمرد يعني من قبل بعض الاشخاص، يعني اكو مثلا تصير فصل او دية على شخص من ضمن العشيرة. زين هذا الشخص من يتمرد على شيخ العشيرة او قانون، شنو عقوبته مثلا خاصة بهالوقت هذا زمننا؟ قبل كان له عقوبة، بس هذا الوقت ما له، لان يصيرون له ربع هواي. نعم. يعني مثل ما تقول اللي يخيط واللي يفتق. نعم. فإلى ربع أن يشجعونه، وتشوف القضية تاخذ غير نعم. بعد. صحيح. بالنسبة خاصة القانون العشائري، من هو يعني البارز هسه على الساحة العراقية؟ الساحة العراقية بارز عليها السنن والأعراف العشائرية. زين شنو دور الدولة؟ هل اكو مثلا يكون تنسيق بين العشائر والدولة؟ يعني دور الدولة، احنا هسه من نريد نحكي الدولة يعني على مستوى رئيس وزراء. نعم. يعني مستوى رئيس وزراء كيف. نعم. العشيرة. نعم. احنا الدولة، احنا دائما العشائر نطالب بحصر السلاح بيد الدولة. نعم. بيد الدولة. نعم. يعني اكو، احنا من نحكي يمكن البعض ما يقبل. نعم. يعني بعض الفصائل المسلحة خلنا نقول. نعم. كذا يعني هي هاي شوية الشغلة. احنا ليش العشائر نقول يا بالسلاح، لو السلاح كله بيد الدولة. نعم. ينحصر. ما صارت هاي. نعم. المشاكل. نعم. فأزيد المشاكل اللي تصير هي سببها يعني بعض الجهات بالدولة. نعم. بالنسبة للعشائر، خاصة عشائرنا الجنوبية، وخاصة مثلا عشائر بني زيد، بني سعيد، هاي يعني المتحاد، اكو هناك مثلا نفس
الفصل عشائري او الدية، لو اكو اختلاف من عشيرة الى عشيرة؟ لا، احنا بالنسبة لمحافظة ذيقار، محافظة ذيقار اكو سناين تمشي عليها المحافظة. نعم. بالنسبة للدية للأحكام الشرعية، أي قضية هي عندنا بالنسبة مثلا الدية وعندنا العضاب. نعم. احنا اكو بعض المحافظات يعني ياخذ مصرف، احنا هنا عندنا ماكو مصرف. نعم. الى يوم نثر دم الى عضاب الى دية. هاي نعم. تحب توجه كلمة أخيرة للعشائر العراقية وخاصة عشائر المنطقة الجنوبية؟ والله أحب يعني هذا رأيي الخاص ويسمعونه هم من خلال وسائلكم. نعم. أن يتكاتفون أن العشائر العراقية تمشي بالثناين الإسلامية. نعم. يعني احنا ناس مسلمين، يعني نمشي على سنن النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. بالنسبة لنا هو حرام. نعم. الرمي هذا العشوائي، يعني كل الدنيا تصيح على الرمي وشوف ماكو التزام. يعني لازم إلى عقوبة هذا التكاتف والأمر بالمعروف والنهي عن. زين شيخنا، قناعتك الشخصية اللي قاعد تصير بالفصول هاي، تصير قاعد جرى حوادث القتيل، السيارات، غير هالحوادث المختلفة، هل أنت يعني مقتنع بهاي الفصول؟ طبعا هو القضاء والقدر. القضاء والقدر، الله سبحانه عز وجل والرسول صلى الله عليه وسلم يؤمن بالقدر. ما يؤمن بالقدر نعم. ليس من ملتي. القدر يعني هذا قضاء وقدر. بس احنا ايش عندنا هنا؟ كان قبل كانت السنن العشائرية العدل يفصل الميت. نعم. هسه لا. نعم. هي من كان قبل هي موجودة، يعني الحرك ساكن أدرك. هسه نعم. حاليا نمشي على المخطط. نعم. المخطط اللي يصير عليه المخطط هو يتحمل مسؤوليته. بس هسه شيخنا الفصوصات بالمليارات، يعني اكو ناس ما تتحمل هاي المبالغ. مو هنا، احنا بالنسبة هسه المناطق الجنوبية يعني الفصول مالتها يعني نعم مو ذاك ما بالمليارات. نعم. احنا عندنا سناين الدهس. نعم. والقضاء والقدر. التعمد يعني موجودة، هاي السناين ثابتة. نعم. واللي يريد يطلع عن ماكو، يعني هي هاي السناين الموجودة نمشي عليها. في ختام هذا اللقاء نتوجه بالشكر الجزيل إلى الشيخ ضياء المضحي أبو علي، أحد شيوخ عشائر بني زيد. شكرا شيخنا، حياكم. أهلا بكم، أهلا وسهلا، حياكم الله، أهلا وسهلا.